صباح الخير، صباح النور، صباحكم ورد وفل وياسمين الناس الكل. إن شاء الله يا ربي نهاركم من أسعد الأيامات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ألف صلاة ولا تزيد. شنو أحوالكم حبيبات قلبي؟ إن شاء الله الناس الكل في صحة جيدة وعلى العال. إن شاء الله يا ربي الناس الكل في خير ونعمة من ربي. نحب البنات نرحب بالمشتركين اللي انضموا لي جدد للقناة، نقول لكم فرحتوني بانضمامكم لقناتي، تنوروني وتشرفوني، وإن شاء الله يا ربي بكم تكبر القناة. كيف للمشتركين القدم نقول لكم أنتم أصحابي وأحبابي وعائلتي، وإن شاء الله يا ربي نكون في المستوى المطلوب. يلا حبوبات قلبي نبداو فيديونا لليوم. ما عليكم كان تخليوا الفيديو قدامكم وتسجلوا هيك البصمة المزيانة باش حتى انتم تشجعوني باش نقدم فيديوهات أكثر وأكثر، وربي يخليكم الناس الكل. دخلت البنات للكوجينة، توا تعرفوا هنا نسجل لكم في الفيديو presque عندي حكاية نصيف ساعة من اللي قمت من النوم. قمت نصبح عليكم، قمت زاهية وفرحانة وناشطة، قلت خلنا نصبح على حبابي وصحابي الكل ونحضروا قهوتنا مع بعضنا. تعرفوا القهوة ما تحل العين كان بالقهوة، برغم الدنيا بالحق والله سخنت، والقهوة والحليب الكل ما عادش من الحاجات المحبذة، معناها انه واحد يشربهم. حويجة باردة هكا، شوية زميت، شوية بسيسة، شوية حواور، حاجات كيما هكا. توا ديما خير، زيت ودلاع، زيت وبطيخ، حاجات باردة معناها. لكن القهوة بالحق ما نجموش رانا نستغناو عليها. حضرت حسيل البنات قهوتي، عملت شوية زيت وطابع فرماج. وانا البنات في الصيف راهو عندي البنات الزميت لازم يكون موجود في الدار، بحكم بنتي بالحق من عشاق الزميت، وانا البنات كيف كيف. او البنات وقت الرمان ولا العنب، الدلاع، البطيخ، البيفر، الكرموس، حاجات كيما هكا نعدي بيهم الزميت. والا البنات نعملهم عبود كيما كنتوا تشوفوا في الفيديو، معناها نخلطهم شوية سكر وبطبيعة الحال زيت وشوية ماء، ونخلطهم هكا ونعملهم عبود. يا حسرة والله البنات، يا حسرة على ايامات جدودنا، وعلى بالحق ايامات ما تتعاودش وما تتعوضش بالحق. كان الخير الكل موجود في الدار، اياماتهم ايامات البركة وايامات الخير. وهيك العشية البنات بعد القيلوله نقوموا نبردوا هيك الفيراندا البنات ونفرشوها، وتلقاها الطاولة لابت فيها كالعبود والا فيها كالزميت يبدا مخلط بحاجة. يا حسرة على الايامات هكوما، محلاهم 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 بالحق والله البنات. من اعز الايامات، البال مرتاح وهادي وحبك للحياة ماهوش عادي، صدقوني ماهوش عادي. حاسيلو البنات كملت شربت قهوتي ودخلت باش نلمد الدويره. حليت الشباك بطبيعة الحال وقلت خليني ننفض هذا المخادد ونعمل دورة هكايا في الصالة. هكا هاكم معايا البنات في الفيديو، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وان شاء الله يا ربي يحفزكم وينشطكم حتى انتم معايا. والله البنات رغم انه الروتينات قاعدة تتعاود وقاعدة تتكرر، معناها نفس الروتين اللي نعمله اليوم نفس الروتين اللي يتعاود غدوة، معناها juste حاجات خفيفة، حاجات جديدة، معناها متاع مرة فالت تجيك. لكن حياتنا راهي كلها روتينات متكررة كما نقولوا احنا. راهو حتى والله حتى لو كان الايامات وتشبه بعضها، وحتى لو كان تتكرر الروتينات الكل وتتكرر الايام الكل، راهو نحمد ربي على العافية اللي احنا فيها، رانا في نعمة كبيرة من عند ربي. شوفوا البنات بالحق كيفاش اخواتنا في غزة، كيفاش صاير فيهم. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على النعمة اللي احنا فيها. حتى ولو كان نفس الروتين قاعد يتعاود، حتى لو كان واحد فادد ولا متضايق، ساعات الواحد بحق يفد، يقول لك نفس الروتين اللي قاعد يدور معناها يوميا. نحمد ربي على كل شيء، الحمد لله يا ربي. نشوف اخواتنا شنو صاير فيهم، وان شاء الله يا ربي معاهم، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم خير الحياة وخير الأشخاص وخير الأيام وخير الدروب وأجملها، اللهم آمين يا رب العالمين. حاسيلو البنات هنا تعديت للطاولة متاع التلفزة باش نمسح لها الغبرة متاعها. الطقس سخون البنات، تعرفوا والله العظيم وين نسجل فيديو نلاحظ على روحي كلمة البنات البنات البنات، والا ساعات ما نقاش الكلمة تلقاني نبدا نمنتج في الفيديو ساعات صدقوني بالمرتين وبثلاثه، ونبدا نعاود فيه نلقى كلمة البنات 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 تتعاود بالالاف المرات، والا كما قلت لكم ما نلقاش الكلمة الصبر. هكا لهنا حضرت بصل المسحان باش نفوح الدويره، عملت مسحه باهيه هكايا للدار، نعوجتها وفرهتها. راهو ماهوش كان احنا البشر نحبوا حاجات متجددة في رواحنا هكايا باش نبداو ديما فرحانين وزاهين. حتى دويرتنا عندها علينا حق، لازمها تتنعوش، لازمها تتنفس، لازمها تنضاف، لازم هكا التراكن الكل نقشقشوهم حسيلو يا ربي باش تخف الدويره وتبدا هكايا مليكتها خفيفة، وربي معانا الناس الكل والله المستعان. لهنا البنات كنت نشمس في الجراري، نحيت لهم الغلفه نتاعهم خليتهم يتغسلوا في الماكينة. صدقوني البنات والله العظيم هالجراري بالحق حكاية انا والجراري نهار كامل من الصباح لليل كيما حكيت لكم في فيديو امس. هذا هو الروتين راهو في الصيف ديما وانا ندور بالجراري، نحيت لهم الغلفه نتاعهم خليتهم يدوروا في الماكينة وخليتهم هما يتشمسوا. والله حابة زاده ناخذ لهم هكايا قماش بارد متاع صيف. انا البنات الغلفه متاع الجراري اللي عندي معناها خشين شوية هكا، اللي عالدان وعلى ال velours عندي تبدلتين معناها زوز انواع متاع فرش وحيد. صدقوني عاشوا معايا توا ملي عرست presque 9 سنين، وما شاء الله نغسل ونكسي جرايه، نغسل ونلبس معناها ما شاء الله يهبلوا. ودينوا الدعك ودينوا الغسيل، لونهم ما تبدلش اصلا اصلا اصلا. نتذكر وقتها خذيتهم في période اللي نجهز فيها معناها ونحضر في جهازي، خذيتهم من سوق مدنين. والله ما همش غاليين زادا حتى وقتها، وقتها موضة خارجين بشكل غير عادي، ويقولوا لها النقشة الملكية معناها على المسمعهم. وقتها خذيت المترو ب8000. مدة البنات مدة عامين هكايا التالي ولا عام التالي حاسيلو الشتا اللي تعدى اللي قبله. عملت تفريشة أخرى هكايا عدى. اما البنات حسيت ورغم انه خديته غالي شوية القماش و anti-tache معناها حتى يتبقع لك ولا حاجة، معناها حتى بشامكس ولا حاجة هكايا تحكها تتنحى، فهمتوا؟ لكن حسيتهم اول حاجة الخياطة نتاعهم جاتني كعبه لا ماهيش سمحه وما همش pratiques على الاخر، ما نعرفتش البنات كيفاش. و déjà نتاع شتا نتاع شتا نتاع دفا ديما الحاجة ال velours والحاجة الدان راهي نتاع شتا. حابة نعمل لهم هكا اغلفه صيافي اعتبارها ملحفه، تعرفوا تو في الصيف يبدا خماش كالملحفه كيما غلفه المخادد هكا يبداو في الصيف معناها باردين، فهمتوا كيفاش؟ حابة ناخذ لهم هكا اغلفه باردين اعتبارها ملحفه، نعمل لهم حتى juste بلاستيك وكها. هكا البنات كملت روتيني، فوحت دويرتي، مسحتها، سيقت الفيراندا، دخلت ال tapis متاعي اللي نفرش فيها في الصيف، وهكا يكون روتيني الخفيف الظريف كملته. ان شاء الله يا ربي نكون ونستكم، وان شاء الله يا ربي نكون حفزتكم ونشطتكم. هذا حالنا وهذا روتيننا الصيفي. الله المستعان، ربي معنا الكل. اللهم امين يا رب العالمين. كيف لهنا باش نفرش الجراري متاع الصالة، ونزين الكوسانات متاعها ونظلم دويرتي. وبديت الفطور، ما طيبتش انا الفطور خاطرني باش نفطر في دارنا معناها، juste قلت عندي مشوار العشية باش نخرج، وقلت قبل ما نخرج خليني نطيب عشية، ندخلوا مع بعضنا للكوجينه نحضروا عشانا. يلا اكم معايا وخذوا طريقتي انا كيفاش نطيب القلايه. انا بحكم البنات في العيد والله ما طيبتش قلايتي، بحكم معناها نعيد في دار حماتي. نهار الاول البنات نعملوا المشوى نتاعنا وصليتنا وكل شيء. نهار الثاني كيف كيف نعاودوا مشوى اخر، ومن عاداتنا وتقاليدنا نعملوا بزين بالقلايه. بعد البنات في دارنا كيف كيف عاودنا المشوى وعاودنا القلايه وكل شيء. معناها كي كنا نقولوا هكا اللي فدينا شوية من اللحم وما طيبتهاش، قدست في الفريجيدير وما طيبتهاش. قلت خليني نتشجع اليوم ونحضر لهم القلايه. بديت ما راني ما نعملش فيها الماء اصلا، ما نطيبهاش بالماء اصلا، نقليها في الزيت. راني انا حضرت اللحم نتاعي، حضرت كترونتي، نعمل زوز presque كيسان ديريليكس زيت، عملت شوية زيت نباتي، من بعد زدتها فوحتها بشوية زيت زيتونه، ورميت اللحم نتاعي وغطيته بالغطاء باش يسيب هكا الماء نتاعو. هكا دوب ما يتقلى هكا اللحم ويبدا الماء نتاعو، معناها نتاع اللحم يبدا يخرج، وانا نرمي هكا الكبده البنات والقلب والكلاوي، هكا الملازم الكل معناها نرميهم مع اللحم ونفوحها شوية ملح شوية كركب وشوية فلفل اكحل اكا، ونغطي عليها. المهم ديما مغطيه باش تاخذ هكا الغلوه، وراني ما نعملش فيها حتى قطرة ماء، تغلي بالباهي بالباهي وتسيب هي déjà الماء نتاعها حتى لين تقر على زيتها. صدقوني البنات تجي بنينه بنينه، جربوا طريقتي واعطيوني رايكم في الكومنتات، لان الكسرونه جاتني صغيرة وليت بدلت كسرونه واحدة اخرى. حضرنا هكايا عشانا ونخرجوا واحنا مرتاحين، واحنا مطمئنين، وكهو. شوفوا déjà هنا البنات جات اللحم يغلي هكا وسيب الماء نتاعو. شوفوا والله ما عملت حتى قطرة ماء، اللحم déjà سيب الماء نتاعو وسيب الزيت نتاعو. هنا قليتي جات تتقلى، نصب لها الفاحه نتاعها، كما قلت لكم شوية ملح شوية فلفل اكحل وشوية كركب، ونزيد نغطيها نخليها حتى لين البنات تنشف وتقر على زيتها. نودكم ولا نشهيكم البنات، وبالحق تجي بنينه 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 على الاخر. جربوا طريقتي وقولوا لي رايكم فيها. هكا البنات نخرج وانا متهنيه ومطمئنه على العشاء نتاعي. وهكا البنات presque وصلت بكم لاخر الفيديو. نقول لكم يا ربي ان شاء الله يعجبكم فيديويا لليوم، ان شاء الله يا ربي كل من تدخل تتفرج على الفيديو تخرج منه باستفاده حتى لو كان ولو كانت بسيطة. نحبكم برشا برشا برشا. مرة أخرى ألف ألف مرحبا بكم الناس الكل، شرفتوني ونورتوني، نحبكم برشا برشا برشا. عيد سعيد، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة يا سونيا. يلا حالا بالا فعلا حيوا ابو الفصل، حيث عيد ميلاده الليلة اجمل الاعياد، فليحيى ابو الفصل. هي هاي ان شاء الله كل عام حيه بخير.